شنو غنخبر بود كرايتك السيده تكرايتك وغادي نقبل غنغي حنجان دي مزيان غنغاروان غنفهم غنعاودي ولا دي مقران هرشان غنغي كمل ساريزويا غنقسمو الشيء. تدات تصدقني وتصدق شا. وتصديق شا على حرب يمكن وتصديق شا شنو سبوت. ماشي وني كين داير الريزو ما يصدق دايس ني لا ويزدق. يمين دايس. واحد سقط خواه. خوا. خواه. ويزوي مشراني. لا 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 لا. وتاسم عشي تاسم ما عرفت السفدر حد لازم ندير السفدر حد خدم ندير السفدر حد. شن غادي نهار السفدر حد الله يخليك. شن نهار. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يخليك. السيدة السكينة قد تريكلاما ديال ريزور ايضا نظام هادشي غنغي حنجاني مزيان غنغ الشيوخ غنغدا ودار هيرشين قبل غاسنا نسيتهم مار الشواهد منهم انا غاري الشواهد هرشة والسيدة تاز السلطة قوم مختص الريزو يبلونجاني مازال. ويبلون الشاشاعات قبل نهار السبت هذه الجمعة اللي يبدا هذه الجمعة السبت الحد الشيء تغير الطاقة الشمسية من دوا كيتين كاع ومن بعد يكمل 3 ايام مني غاكمل مسائل مرة دار ريزوار السلطة المحلية زعما هذا تقوم زي العام زي منايا قال ونقبلوا منايا غنغدا 46 غادي توقيع نش مكلف خاصي 46 واحد موقع مرة وغاري مرة الشكايات سعادة العميد القائد الباشا الرئيس قال مارشيكا غنغ العام سيدي الرئيس المجلس البلدي مرة تصل زي منايا تصل زي الشكاية ذيك. يمي عارين تخوم نغلا. ودار ان شاء الله نهار ان شاء الله خاص نكيغ الحملة خاص الماني ولد الشكاية ذا هادشي المضرور. هاو سين الخوعات شوف تخدم يجزيكم بخير قد تخدم دي نهار السبت دير خدمن دي نهار ديري الادارة بالعين يتزن خدمة يتزن نهار قد نهار فاتح ماي وسيد باش هذا كبن هذا بلوشاني. جيمتنا ذاك كبن المضرة نظرا للرياح غنخداني ما نجيش نحط ما دير تنجدني ما يمكنش قاع وتجي قاع ثاني تقع. حتى الخطورة بالنسبة للرياح نشوف الرياح. وانا الزبور ما دير هذاني ترى الجيران كلشي فهمتني. جاني مزيان سيمان حولا ماني نغلي تحولين ماني واتي المضار شي غنغلي السكر غتوليد يليو هذا غير دار حنجان وغنغلي الصوبيان غنغلي ودان الشيوخ هادشي السلطة المحلية تقوم زي منايا. عاد ما عليك تفسير تسمى الان ايش يعني في عاد اقرب عاد الوقت عاد في عاد تاسم تسجيل خدمة تاسم دين عن حد تاسم دين عن السير انه ما يلي تاسم تاكا سنفرة سنفرة وسنفرة هاك مرة خاص جنا الرخصة تاكبن خاص جنا الرخصة تاكبن يمكن وغاس ان شاء الله اعلم. مي كيس نتصور مي دوم قانيني. الشيء قانا نغوالو الشيء ندير خدامين غشغل كي العام مرة الشكاية بغانا مرة اتصلت ثمانية غا العامل غا البلدية غا الشرطة الإدارية غا مارتشيكا مي تسنداني تتخسر كبر قانش الشيء القوانين الشيء اللي خدامين شي ما يمي. وبدا نهار 27 توقع الجمعة السبت الحد نهار 27 يدوسي نفس الشهر يدوسي لك تسندو راس تجيرتني خصوا سوا راس تجير راس تجير كاع راس تجير من ساعتي تسنقع تسند زير عصا تسون تحمو في اللي حسن كاع هذاك كبري اسقاق الفرنسيريين تادي سيري. اثنين تا قلنا الخدمة اثنين ثلاثة لا تسند غير تيري الادارة بالله ديروا الادارة بالله. اللي خدام نيشان هني انا نشقاو الدقة الضروري لاني تا خصها تبدل باش هذا تكسب اللي خدام اللي هني هني عندنا منين نشقى ضروري نخو عاد نكون بخير زعما. انا غنغش المجموعة وبعد نظر سيدي بعد قريب الانصار حارب انت بعد ذي تادي سروال وادي سروال خاصك كيس نتصلوا العنوان كيس نتصلوا انني المساعدة بيناتنا باش يساعدونا غادي حتى الموقع الناريزويا ودي سي شادي الموقع باش هذه البانيته. السكان كان المنايا كاين خارج السكان ساكن الدار مرة الله وشع. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قال الذي قبله هو فقط الرسالة المستنتجه من طرف يعني الساكنة المحلية هو انه كاين ازيد من 7 ديال الشكايات عند السلطات المعنية، حتى واحد ما كاين لا استجابة، لا من طرف العمالة، لا من طرف البشويه، لا من طرف كاع، ولا من طرف القيادة، ولا كل المسؤولين على هذه المنطقة هذه، رغم ان هذه المنطقة سكنية اولا وكذلك منطقة سياحيه، يعني الناس هنا بوفره دائما. وحنا كنعرفوا ان هذا ال réseau علميا كي اولا في الريف عندنا المشكل ديال ال cancer من الاستعمار، ملي ضربونا بالمواد الكيميائيه، وكيزيدوا لنا هذه المسائل هذو. هذا ال réseau هذا هو براسو عاوتاني كيدير ال cancer. هذا الصغير هذا ملي غادي يكبر، ملي كيكبر وفوق راسو هذاك هو واحد المادة مسببه لل cancer، راه بالضرورة انه غادي يعاني ولا غادي يتعرض لواحد ال probabilité ولا واحد النسبه المئويه انه غادي يتعرض اكثر من اي صبي اخر بالضروره. كذلك انسجاما مع ان هذه المنطقة محسوسه، اذا كان نمشيو لاكدال ولا عفوا للسويسي، السبيطار ديال سوسي الرباط، الجزء الكبير اللي فيهم ال cancer هما ابناء هذه المنطقه. والرسالة اللي كيصيفطوها هاد الناس هادو لكل السلطات المحلية ولا كل عفوا المعنيين، كل المعنيين بالامر، هو انه اما غادي يدخلوا، يعني الان كيوصلوا يعني بالكتابة وكيوصلوا بالشكايات للمعنيين، اما غادي يدخلوا يوقفوا هذا الشيء، ويوقفوا حتى الشركة عند الحد ديالها. بالضرورة انه الا كنديروا réseau يات يكون واحد القانون مؤطر البلاصة اللي غادي يكون فيها ال réseau، ماشي فين ما. بالإضافة إلى الإزعاج في حالة السمع. اكيد، يعني ازعاج مستمر عند الساكنه. الرساله الاولى هو انه اللي كيطالبوا هاد الناس ان السلطات المعنية انه في اقرب وقت يستجيبوا، كما قال الاخ اللي هضر قبيله، الى ما استجابوش راه غادي ياخذوا اشكال نضالية ديالهم، يعني ابتداء من هنا بالاعتصامات، وغادي يحتجوا في مدينة الناظور الى غاية ان يحققوا المطلب. هذه هي الرسالة وتحية لك. يريد اسقاط ال réseau، الحل يريد اسقاط ال réseau.